Bonjour mes chers élèves, Inch'Allah تكونوا كامل bien, bon courage à tous اللي جوزوا الباك في 2020 نقول لكم ما تقلقوش بزاف bon courage إن شاء الله ربي يفرحكم وصحاب 2021 تاني مرحبا بكم معايا je suis très contente que vous soyez ici. Alors اليوم حبيت نقول لكم à l'occasion de la correction du bac qui aura lieu demain le 26 Inch'Allah ça sera la correction donc أنا رايحة la correction. À cette occasion, كنت حابة نجاوب على les questionnements تاعكم. Donc beaucoup d'élèves m'ont posé la question comment se corrigent les copies de l'examen du bac. Comment corrige-t-on les copies? C'est-à-dire le voyage اللي حديروا la copie تاعكم من نهار اللي عمرتوها وكتبتوا فيها حتى نهار les résultats. Comment se fait la correction? Donc اليوم راح نexpliquer لكم comment se fait tout cela. Alors le jour اللي تكونوا تجوزوا فيه l'examen, n'importe quel examen, maths, physique, français, anglais, qui تكمل la copie ديالك, le professeur surveillant تاعك, il va la donner le secrétariat, c'est-à-dire l'amana, يمدها الامانه في الامانه donc يجمعوهم كامل les copies ويروحوا يدوهم للسونتر تاع لو كوداج. donc في لو سونتر تاع لو كوداج la copie تاعك ينحيو لها الاسم و toutes les informations هذوك اللي من فوق اللي شفتوهم ils vont la couper ويديروا لكم ان كود واليوم باش يلقاو اسمكم يولي ان كود فيه واحد 6 à 7 شيفر. هذوك لي شيفر يحطوهم كون كود من فوق اون اتيكيت فيها هذا الكود و اون اتيكيت في الاسم. تما ما يريسكيش لا كوبي تاعك تديها اون اتيكيت واحده اخرى. لو ميم كود اللي كاين فوق هو لو ميم كود اللي كاين تحت. وينحيو لي نون يحطوهم عندهم. لي كوبي هذوك يجمعوهم ويحطوهم في لجان لي جوري يحطوهم في لي جوري. لا الجوري وشنو هو ان انسامبل دو كوبي فيه environ واحد 200 250 كوبي. دونك دي جوري ويكتبوا اسم الجوري اكسيتيرا. دونك لي سيانتيفيك وحدهم لي ليتيرار وحدهم كل ماده وحدها اكسيتيرا ويحطوهم. دونك كي يكملوا هادو كامل في لو سونتر دو كوداج ça prend environ une semaine de travail. Je salue mes collègues اللي راهم يخدموا في الكوداج نقول لهم bon courage يعطيكم الصحة البارح كملتوا وحنايا ان شاء الله on va commencer demain. donc غدوة راح نبداو la correction. حنا نروحوا لو سونتر دو كوريكسيون دونك لي بروفيسور يروحوا لو سونتر دو كوريكسيون. لا كوبي تاعك الا كنت في ولايه راح تروح تتصحح في ولايه واحده اخرى. peut-être ما تكونش بعيده بزاف. هاد العوام لي ديرنيير زاني ولاو باغ اكزومبل تاع مديه يروحوا لالجي ولا تاع الجي يروحوا لبليده ولا تاع تيزي وزو يروحوا لالجي. دونك ما يبعدوهمش بزاف دي فوا يجيبوا لنا صح وتي حنا ما نعرفوش مي ابري نفهموا بلي سي لي كوبي دو سود ولا دي فوا. Alors كيما قلت لكم لا كوبي تاعك تروح للسونتر دو كوريكسيون وين يكونوا لي بروفيسور. لو بروميير جور يعطيونا لو كوريجي تاع لو كوريجي التصحيح لو كوريجي تاع لو سوجي اللي جا من الوزاره. لكن يكون توجور فيه دي شوز ا دير باسكو حنا اون سو مي ا لا بلاص دو ليليف. دائما نحط روحي في مكان التلميذ. دونك بوتيتر فهم هكذا بوتيتر يقدر يجاوب une autre réponse. Donc est-ce qu'on va l'accepter, oui ou non? Généralement on accepte parce qu'on se met à la place de l'élève parce que leader sujet il était là, l'élève il compte une autre situation. Donc généralement هذا باش نزيدو نسهلو على l'élève ونزيدو نعاونو les élèves باش نقبلوا les possibilités de réponse اللي كاينين. donc هذه ça va nous prendre une journée ونكوريجيو ensemble كامل الاساتذه تاع الماده نكونوا 50 60 40 سا ديبون 60 40 استاذ سا ديبون كامل لازم نتفاهموا على تصحيح واحد. وحنا مع لي سونتر الاخرين لي انسبكتور اللي معنا ثاني يتفاهموا مع لي سونتر الاخرين وشنو هما الاجابات اللي محتمل يكون مدهم ليلاف ولازم نقبلوهم ماشي برك اللي كاينين في لا كوريكسيون اوفيسيال اللي بعثوها لنا من الوزاره. فوالا هذا لو بروميير جور. دوزيام جور نبداو تصحيح الاوراق لي فوي تاعكم نبداو نصحوهم. دونك لا فوي تاعك كيفاش تجوز عندي باغ اكزومبل انا نصححها مره زوج ثلاثه والعلامه ما نحطهاش فوق الورقه نحطها في ان رولوفي.
هذاك لو رولوفي نحط فيه العلامه تاعي ونكمل نصحح كامل الاوراق اللي عندي، والاساتذه اللي معايا يكملوا كامل يصححوا الاوراق اللي عندهم. ça nous prend une journée 2 ça dépend de. هذا نسموه التصحيح الاول. دونك الورقه ديالك ما عندك ما تخاف، اجازت على استاذ وصححها. تزيد une autre fois يدوهم هذوك لي كوبي تاعكم كامل ويعاودوا يمدوا الاساتذه، نفس الاساتذه لكن يتبدل الاستاذ. مثلا الى انا كوريجيت الجوري ا وصاحبتي كوريجات الجوري بي، نعاودوا لو كونترير. دونك انا نكوريجي ان جوري بي وصاحبتي واحده اخرى تكوريجي سي وواحد اخر يكوريجي الاو اكسيتيرا. دونك هنايا نعاود ندير تصحيح ثاني تاع اوراق واحد اخرين اللي ديجا تكوريجاو، يتما راني في التصحيح الثاني. واش معناها؟ معناها الورقه تاعك تجوز على الاستاذ الاول يصححها ويمد العلامه، وتزيد تجوز على استاذ ثاني يصححها ويمد العلامه. دونك هنا ça veut dire que la copie تاعك صححوها استاذين، يتما ما عندك ما تخاف. ما تقولش الاستاذ ما ركزش معايا ولا الاستاذ ما صححش الورقه تاعي مليح ولا. دونك تجوز على الاستاذ الاول وتجوز على الاستاذ الثاني. هنا تبقى الخدمه تاع لو سكرتاريا. لو سكرتاريا يشوفوا العلامه الاولى تاعك في البروميير رولوفي اللي داروا الاستاذ الاول، ويشوفوا العلامه الدوزيام تاعك اللي مدها الاستاذ الثاني. الا كانت علامه الفرق بيناتهم نقطه ولا 2 بوين ولا 3 بوين، كيسكون في العلامه الاولى ديالك والعلامه الدوزيام ديالك تجمعوهم ديفيزي بار 2. تعطيني العلامه مثلا الا ديت مع الاستاذ الاول 11 والاستاذ الثاني يعطيك 13، يتما 11 بلس 13 ça fait 24 divisé par 2 ça fait 12. la note تاعك 12. الا كان الفرق فوق 3 بوين يتما كاين بروبليم. فوق 3 بوين واحد مدلك 10 وواحد مدلك 15، دونك كاين ان بتي بروبليم. يتما كيسكيل فو الورقه تاعك يجبدوها ويبعتوها لا تروازيام كوريكسيون. يجي استاذ ثالث واحد اخر ماشي اللي كوريجا لك من قبل ويصحح الورقه ديالك ويشوف ويصححها، يزيد يركز فيها بيان سور بلوس، ويشوفوا لا نوت اسكو الاولى لي جوست ولا الدوزيام لي جوست. داكور. دونك واش حبيت نقول لكم اترافير سيت فيديو كو يفو با تتقلقوا. يفو با اشاك فوا نشوف مي زيلاف مقلقين بالك يغلطونا بالك كدا بالك يظلمونا. نورمالمون اون في تو باش ما يتظلمش التلميذ، باش بالعكس اون اي توجور دو كوتي دو ليليف في كاع لي ماتيير، في الفلسفه في السيونس في l'histoire géo في الفيزيك اكسيتيرا. Donc les professeurs sont là, on n'est pas là pour vous juger ou là باش نفشلوكم. بالعكس on est là pour corriger, on est là avec vous, on est là pour vous encourager, on est là pour vous donner vos vrais points, on est là باش نقيموا réellement l'effort تاعكم اللي درتوه pendant une année تعب وشقى. ان شاء الله يكون بوزيتيف ان شاء الله. الوغ فوالا كيت يتكملوا لا كوريكسيون تاع لي كوبي تاعكم. جينيرالمون لا كوريكسيون ça va prendre entre une semaine et 10 jours. يروحوا لي نوت تاعكم لي ديليبيراسيون اللي كيما اللي تسموهم نتوما في القرايه نورمال لي كونساي دو كلاس. يروحوا لي ديليبيراسيون ويشوفوا شكون ناجح شكون اللي ماشي ناجح. ان شاء الله تكونوا كامل ناجحين يا ربي. دونك التما ابري 2-3 جور من لي ديليبيراسيون يخرجوا لي ريزولطا. Alors نتمنى لكم bonne chance à tout le monde. Je suis très optimiste. راني حاسه بلي هذا العام ان شاء الله قريتوا بزاف وتعبتوا بزاف. ان شاء الله les résultats يكونوا très élevés cette année. Je vous souhaite bonne chance, bon courage. ان شاء الله كامل تفرحوا وتفرحوني معاكم. à la prochaine.